رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله. ألا تعبدوا إلا الله. ألا تعبدوا إلا الله. ألا تعبدوا إلا الله. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل. إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل. بل نظنكم كاذبين. بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون أنلزمكموها फिर से पढ़ें أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون إنهم ملاقو ربهم ولكني أراهم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم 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 यंसुरू नहीं पढ़ेंगे इसको फिर से पढ़ें वया कौमी ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيكم
يجزيهم الله خيرا. أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا. الله أعلم بما في أنفسهم. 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 إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا. फिर से पढ़ें. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما قال إنما يأتيكم به الله إن شاء. به الله. एक सिंपल सा रूल याद रखें कि जब भी अल्लाह का जब नाम आता है अगर उससे पहले जेर हो तो उसको बारीक पढ़ेंगे और अगर उससे पहले जबर या पेश हो तो उसको मोटा पढ़ेंगे. ठीक है. इसको बिहिल्लाहु नहीं पढ़ सकते, बिहिल्लाहु. फिर से पढ़ें. क़ाला قال إنما يأتيكم به الله إن شاء. وما أنتم بمعجزين. وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم. إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم. إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم. هو ربكم وإليه ترجعون. هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه. أم يقولون افتراه. قل إن افتريته فعلي إجرامي. قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما
وأنا بريء أنا फिर से पढ़े وأنا फिर से وأنا وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون फिर से فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم ويحل عليه عذاب
إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا كل زوجين كل. ठीक है, फिर से قل نحمل إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي
ويا سماء أقلعي फिर से पढ़ें वकीला मा अकी है या मा अकी जी फिर से पढ़ें और जे जब पेश को लंबा नहीं खींचे ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وعدك फिर से पढ़ें वनादा وأنت أحكم الحاكمين وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم تسألني ولك لما नहीं खींचे फिर से पढ़ें फला ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا
تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.